نقف لك احنا نبوسك من جبينه. السلام عليكم حبايب، انا اشتغل عامل نظافة وكل شيء مستحي من عندكم. انا لا اعرف اقرا ولا اعرف اكتب. انا جيت اجيب علاج لامي ودزت لي هاي، والله ودك ودزت هاي الرسالة، عاد تقرا لي اياها؟ والله ودك حبيبي. عبد الله ادري ما تعرف تقرا، وديها الواحد ابو الايجار واقف لنا بالباب، يريد هسه 400 لو يطلع اغراض برا البيت. انا حاكيت ابو الولد ابني كاسب يشتغل عامل نظافة، بالشهر ياخذ 250 وصار له 3 اشهر ما مستلم راتب، وحتى حكيت ويا ابني راح يجيب لي علاج، بس هو فلوس العلاج ما عنده، بلكت واحد ابن حلال ينطي عامل نظافة مظلوم. هاي لك رسالة حبيبي؟ اي والله ما اعرف. يعني انت يا انا اشتغل عامل صار لي تقريبا 3 اشهر ما مستلم راتبي. خدمتك انا. رحم الله والديك. خليني اشوف انا فلوسي بالفندق. رحم الله والديك يا عمري، ولا حزحمك انا. كتير كانت بتتابع بحسرة وبتحاول تمسك أعصابها من أول لحظة. خاف ما عندك. ليش حبيبي ليش؟ ترى اخوي انا جيت، انا عامل نظافة، عامل نظافة طلع المظلوم. ليش حبيبي؟ ليش يا عمري؟ يعني ترى انا حالتي تعبانة انا، يعني ليش هيك يعني تسوي وياي؟ ليش يا حبيبي؟ ليش ما بيعملوا الواحد فقير؟ ليش تم يعني هو الفقير انتم هيك؟ ليش ما حبيبي طين واحد محتاج ما في شيء، شنو المطلوب شنو؟ طين واحد محتاج. انا بكيفي جبين هذني؟ رحم الله والديك. ما محتاج عام شنو؟ طين واحد نفاص حبيبي، وشنو جبار خذ تجربه، تعال تعال تجربه تعال ثاني واحدة. اعطيني بوس حبيبي. الله يساعد قلبك، الله يعينك، انشد حزمنا بزادك.